ومن ماتوا في مستشفى الحسن الثاني باكادير. هذه في الحقيقة اكبر فضيحة في عهد هذا الوزير الصحة اللي ما كيعرف لا يهضر في الصحة ولا يسير. وفاه ستة الحوامل في نفس المستشفى، رغم ان عدد من وسائل الاعلام هضروا عليها، ولكن الوزارة ضاربها الصمت وتقول واش ما توضح او تبين اشواق. هاد ستة ديال النساء حوامل ماتوا في مستشفى. ستة العيالات الصاد، ستة العيالات، وحتى شي واحد ما بارطاجاها. ستة العيالات حاملين. تخيل معايا امك، امك، ستة ديال، خمسة ديال صحابك، ياك؟ مشاو للسبيطار، مشاو حاملين مساكن كذا، فرحانه. تلقى امك فرحانة مسكينه، كتقول لك الله رزقني الله بوليد واحد اخر، رزقني الله ببنيته واحدة اخرى. اسعد ايام حياتها. داك العذاب كامل ديال الحماله ما كتشوفوش. كيجي كيقول لك راه ماتت، تسمح لي انا. كي غادي دير رياكتي؟ ولكن انت دابا هادي ما طرا والو. بناو لنا ستة الملاعب، ما عرفتش شحال من ملعب. الحسن الثاني باكادير هذه.